الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، وصلوات الله وسلامه على من بعث نبيا لكافة الخلق من الإنس والجان، وعلى آله وصحبه وعلى من تبعهم بإحسان لما يتعاقب الجديدان. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت معلما. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. لله در القائل حيث يقول هجوت محمدا فأجبت عنه وعند الله في ذاك الجزاء. هجوت محمدا بوأ حنيفا رسول الله شيمته الوفاء. فإن أبي ووالدي وعرسي يعود محمد منكم وفاء. إخواني وأحبائي وأساتذتي المحترم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المستمعون الكرام، إني أسعد أمام هذه المجموعة الطيبة من الضيوف المبجلين وأساتذة الأجلة والطلاب الأعزة والآخرين من رجال العلم والدعوة والإرشاد بإلقاء كلمة وجيزة حول موضوع سيرة سيد ولد آدم عليه الصلاة والسلام. أيها المستمعون الكرام، أنبأنا كتاب الله تعالى وهو أصدق الكتاب لأحوال الأمم وتواريخها، لأنه كلام الله. ومن أصدق من الله حديثا؟ أن الناس كانوا قبل بعثة نبينا عليه الصلاة والسلام في ضلال مبين وجهل عميق وعادات سيئة، وكانوا يكيدون البنات ويحلون الميتات ويقطعون الأرحام ويسنون الغارات للسلب والنهب، فيفضي ذلك بهم بطبيعة الحال إلى إراقة الدماء بغير حق، ظلمات بعضها بعض. كل ذلك كان في زمن فترة من الرسل وانقطاع الوحي من السماء، وكان إذ ذاك رجال عقلاء يرقبون أن تبدل هذه الأوساع مزعجة المؤسفة التي نخست عليهم عيشهم إلى خير منها، فتداركهم الله بلطفه ورحمته إذ أرسل فيهم رسول السلام وسفوده من الآنام سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. لله در القائل حيث يقول بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. أيها المستمعون الكرام، فسعى هذا الرسول العظيم سعيه وبذل جهده فيدعو الناس إلى الهدى ويردهم من الردى ويقودهم إلى العمل ليستغنوا عن غارات السلب والنهب، فيفضي ذلك بهم بطبيعة الحال إلى إراقة الدماء بغير حق، ظلمات بعضها بعض، فيحثهم على مكارم الأخلاق ليحيوا حياة طيبة. ولله در القائل حيث يقول مزت الدهور ما أتينا بمثله ولقد أتى فعجزت عن نظرائه. أخيرا فحياكم الله جميعا التوفيق والسداد في عملكم وقولكم
والسلام عليكم ورحمة الله.